أول نصيحة أقدم لك يا صديقي وائل أن ترجعوا إلى أحبابك القديم وترجع المي لمراجيها. وين لوين؟ مجاريها. وين؟ مجاريها. مراجيها. خلص. Okay، مركز على قلبك. One life. شو؟ شو؟ الحياة مرة واحدة. الحياة مرة واحدة. أنا بدي ترجم من العربي للعربي. أيوة، إذا مو اليوم بكرة. مو بكرة. شلون يعني يا اليوم يا لا. لا تأجل لبكرة، لأنه بكرة يمكن ما في بكرة. أيوة، إذا مو اليوم مو بكرة. صح. خليك رجال، خليك رجال وروح احكي وجه لوجه. خليك زلمة وصارحه للشخص المقابل. وجه بوجه، وشو ما يصير خليه يصير. وشو ما يصير مثل بالاخير انت رجال، انت رجل ما بيعيبك شيء. انت زلمة ما بيعيبك شيء، ما حدا يحكي عليك. ايوه، اذا انت ما عملت ما حدا رح يعمل محلك. اذا انت ما قمت هلا وانقبرت رحت لهنيك ما حدا حيتحرك. فانا بعد ال live رح تاخذ الموبايل وتعمل تررن تررن. بعد الموبايل حتنقبر تدق له. ايوه. وين جوالي؟ كان خرا. هلا هلا اعطيني الجوال، اعطيني الجوال. يا الله تحمس. اعطيه، اعطيه لك، اعطيه. اعطيه، روح. اذا ما عملت.